الو، حاطه mute، ماسك تلفوني. ما ادري، دشيت party تاكسي كان موجود فيها بس ساكت. احمد، شوف شوف دقيقة، شوف دقيقة. ماكس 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 ماكس، الحين باقي لي بس اثنين. هذا مو مهم وهذا مو ولا بعد، الاثنين مو ولا وهذا مو ولا. باقي هالاثنين، SCAR و AK. AK كنت العب فيه قبل، فالباقي لي 20 level. SCAR والله سلاح زق. وين سعود؟ هلا والله، ما ادري وينه. تسمعني؟ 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 اكتب شيء. تسمعني؟ اكتب شيء. خير السماعة. لا يا حمار. قاعد اسولف بالمايك. okay، اي اسمعك تمام. قاعد تدرس الحين؟ يا لعبوا هذول الاجانب، الاجانب لعبوا خرا. مشكلة ما يمديك تقلب عليه، طق واحدة يدفعك. يضغط التورتو بس لا مخلص من اول. زين حلو. اليوم الاحد. اي بكره عليك، بكره شو عليك امتحان؟ مات انسرق. طيب والله يا هذا رتني hardcore، بس هو ما ب hardcore. سلاح زق بعد. دين اسلامية. والله دين سهل، والله ما يبي له شيء، حيل ما يبي له شيء. يا ما في، ما القى احد، ما القى احد يبنص يتمشى. لازم اقدم respawn وهم campers مخشين. مخشين عندهم الافضلية، فاهمين قبل اشوف، عرفت؟ bullshit. كنا ما عندي حياة، ما عندي حياة بس والله صعب مو سهل. وهذا aim ي هني يخون فيني aim ي. العب game عادي والله شكلها. شوفها بعد هذا اللي غثني بال hardcore. شوف شوف ما سويت له شيء، ايش يذبحني هنا؟ نفس اول يوم ذبحت هذاك. وقف ايش اسوي انا؟ شوف كنت انا اروح اذبحه يمين انا بالصف والله برقي ما ادري. بس اقول لك شنو الحلو؟ لو دشيت hardcore domination ودخلني shipment وناسه والله ال game هذه ولا domination hardcore دخلني shipment والله اخلص السلاح. والله شوف هذا M 13 العب domination game عادي احسن، هو احسن صح، بس لو دخلني shipment hardcore ولا غث بال SCAR. اقول لك شنو؟ وين؟ هذا هو. شوف تدري 20 طلقه ويعشق، هذه 25 طلقه، 20 طلقه ويعشق، تخيل. هاي اتوقع 30، لا اتوقع هاي طلقات burst اتوقع. هني ها خليه 25 طلقه. طاف شنو ال map؟ تعال سك Backlot. والله Backlot حلو، بس اذا team يزق من 20 باكل خرا. اي السلاح خرا والله. UAV شلون level RPG؟ وين ال UAV؟ انمي UAV وين هذا؟ العب بال SCAR، سمعت UAV، سمعت counter، ما اعرف كيف ضاري يلعب فيه. ضاري ما يلعب فيه بس بال custom بالغلط حتى. يلعب فيه لما ظني killer. صرت UAV. نط صح انا مو يتم شي يقدم بالتاكسي من حشرين ما يقدمون انا باكل خرا. شوف يا الله 39 هذا level لس 65 مدري 69، باقي لي 30 level. اول شيء شوف الحين لو هذا ذبحنا اللي فوق صح؟ ادرنا فوق، لو وصلت فوق واحد ثاني بيذبحني. شوف واحد ثاني بيذبحني. خلاص هذا الفيديو صعد. شو ابغى يذبحني تشوف؟ ما ادري وين هذا ناس. هذا اللي في ال hardcore ما يمديك تزمن، واحد تفع عليك تموت. Securing Charlie. الله والله شوف يدفع علي اموت، ما اقدر اقلب، صعب اقلب. We're holding Charlie. بس متى تكون شيء زين اذا دخل UAV، اذا دخلني shipment الله. يا الله ما شوف ما يمديني اقلب، كان يمديني اقلب على هذا والله كان يمديني. بيجي نفس الحمار رد الخمسة راح يجي، 1 2 3 4 5. ايش قايل لك؟ ايش قايل لك يا احمد؟ ذا الخمسة راح يجي. شو ما يمديني اقلب مستحيل. شيء انا احب لازم team ي يكون قوي، لو team ي كانوا ماسكين يسار شو هذا ما قدم يسار ذبحني. Friendly UAV overhead. شو حتى هذا ارفع ارفع وراي وراي. شوف ما حد يمسك. Enemy near Main Street. IQ والله IQ والله اعرفهم من جنة الجانب. 2, we have the advantage. هذا واحد هني. We've lost A. Enemy at the destroyed building. Got one. Reloading. Enemy UAV overhead. You take that. There, I got movement. UAV overhead. لا شقلت. Recon. ما تصدق. شوف بغى يذبحني، شوف ما شوف يثبتها والله كنت داري بغى يذبحني هو. دقيقة. Enemies halfway there. Step up. Be advised, UAV is bingo fuel. Our Friendly UAV overhead. We're taking Alpha. Enemy at the destroyed building. Securing Bravo. Alpha secure. Enemy cruise missile incoming. Enemy UAV overhead. Securing Bravo. You're needed at sea. Enemy near Main Street. We've lost Charlie. الو. They've got two objectives. Keep hitting them. Friendly UAV overhead. Securing Charlie. انا ابو السالفة. شوف خوي ذبحني يا الله. ويلكم ويلكم. Losing Alpha. Enemy at the construction site. تكفى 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 تكفى. انا غلطان، قاعد واحد قاعد يزين وايد. الزقزفة. Enemy UAV overhead. الزقزفة ستارت بلاينج مودرن وارفر. Enemy UAV overhead. Enemy at the Alpha, construction stand by. site. فنش صاحبي. شوف طقه ما مات. العب جيم عادي والله. building. احمد، شوف لك تجي shipment. والله خلص سلاح level max، حتى يمكن level AK وياه بعد نفس ال game. شوف ال domination، هذا اللي بيه من hardcore، ما دخلني shipment hardcore والله. They've got two objectives. Keep hitting them. وري وري. وين ال domination هذه؟ اي شيء من ما راح يطلع لك في فايدة. والله تدري، مرة انا وشويط وعبد الله طلعنا shipment مرتين ورا بعض، تخيل مرتين ورا بعض. كنت وقتها العب باي سلاح، ايه كنت العب بال Bizon. دقيقة، وين؟ شوف شوف، بالجيمين بال Bizon هذا كان level ه 30، level 49، وال FAMAS كان level ه 1، level 31، level 50 level. ما يبي يجي صح؟ باري بعد، خلنا ندز له سوي باري دقيقة. اي الرفقس ما اقدر اشوف الكومنتات ترى. من بعد بنزكس سعد يحيى بس. بخلص تعديات، هو داش party مع تاكسي وسعدي وقربهم كاملين. 41. اي خلينا نشوف التحديات، ترى انا مو بس العبها كذي، خلص عليها بعد. headshot، crouch fire، هذول التحديات بخلصهم خلاص. والله بس هذول التحديات خلصهم خلاص. تعرفين بس هذول التحديات موجودين. و mount و long shot اسويهم مرة واحدة. vacant حلو، والباقي بس اذبح الباقي. شوف هذا اذبح 800، هذا اذبح 5 attachment، هذا بعد ما اشق اذبح، هذا بدون attachment، هذا بدون اموت. يعني بس هذه التحديات 5، اسوي بس 5 تحديات بس، باقيين بس اذبح. ها team محشور. شوف برقة خلاص صبرتيله بس راحت هذا. والسلاح خرا بعد، يا والله SCAR. لازم نحتل، لازم نحتل. ال game انت انا ما بيحتل، انبه. والله ما شفته. We're on Alpha. Stand by. شو ال hardcore هذاك، هذا المفروض يذبحني عادي، يذبحني، مو المفروض عادي يذبحني. We're holding Alpha. كان مقلد صوت. Friendly UAV overhead. مقلد صوت اللعبة، خلي بالك. Securing Bravo. بس بقول لك شنو، بدون hardcore fire صعب اسويه، اللي طق بدون zoom. والله رميت سبنجة والله. والله لو ping ي قوي والله. Okay، عندي انصرف. شوف، يا الله. Losing C. Securing Bravo. Hostiles have Charlie. We're losing this. Ahead of the game. Securing Charlie. We're taking Bravo. وين ضدنا؟ We've got Charlie. Hold all the objectives. يعني قدام رفيجي. Enemy UAV. Friendly لا يحتلون، خلص ال game. شوف بس ما خلاص، بس انت ال game، بس انت. We've lost Alpha. اثنين اجانب، ابي تفوز، ما ابي يطول game، ابي تفوز. ها حاط mute، انا حاط mute والله غايب ازدياد. 11 نص ال game، نهاية ال game، نص الوقت. أنا عشان امتحان، تمام، يوم العوافي.